السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى على قناة عالم هداية. إذا غنستمر مع فلوقات مدينة أكادير، والأكيد أي واحد زار هذه المدينة الجميلة كيمر من هذا المنتزه هذا. الأغلبية منكم غادي يعرفوا، وهو وادي الطيور، منتزه عمومي مفتوح أمام الجميع بالمجان. فإذا مريتم هذه المدينة فضروري أنكم تزوروه. إذا المنتزه يضم مجموعة من الطيور الجميلة جدا، منها ما هو نادر. إذا مجموعة متنوعة جدا، أكيد غتستمتعوا نتوما ووليداتكم، خاصة الوليدات الصغار كيعجبهم يكونوا اون كونتاكت ولا يكونوا قراب من هذا النوع من الحيوانات. إذا المنتزه كيف ما قلت فيه مجموعة من الطيور، وأيضا أنواع أخرى من الحيوانات كالغزال والماعز. والجميل أنكم كتستمتعوا واحد المنظر طبيعي يريح العين والنفس. المنتزه كيف ما سبق لي وقلت هو قريب من شاطئ المدينة، شاطئ مدينة أكادير، يعني حجة وزيارة كتمر من الشاطئ عبر هذا المنتزه هذا، يعني كتستافد من منظر طبيعي جميل ومجموعة من الحيوانات الجميلة، وأيضا كتمر لشاطئ المدينة. والأكيد أن الأماكن قيمتها كتزاد بقيمة اللحظات اللي عشناها فيها أو الذكريات اللي جمعتنا بها. فكل واحد منا أكيد عنده واحد المدينة محببة للخاطر ديالو عاش فيها لحظات جميلة لا تنسى. ونحن مدينة الحظ هي معنا، هي مدينة أكادير، عشنا فيها لحظات جميلة وكتجمعنا بها كيف ما سبق لي وقلت ذكريات لا تنسى. فنتمنى أن كل واحد منكم زار هذه المدينة هذه، تجمعوا بها لحظات جميلة وذكريات تخليه دائما يرجع لزيارتها. إذا ملي كنقولوا مدينة أكادير، الوجهة الموالية هي سوق الحد. إذا يا لاله مولاتي الحادقة، بغيتي تمشي لسوق الحد فما تمشيش خاوية عافاك لا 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 لا، ولا غادي يتندم معاك الحال. ضروري تاخدي معاك واحد حافظة نقود ممتلئة عن آخرها، يعني خاصك تاخدي معاك واحد القدر مالي مهم جدا، لأنه الأكيد ما غتخرجيش خاوية من هذا السوق هذا. فيه جميع أنواع المقتنيات، يعني من الخضر، فواكه، جميع أنواع اللحوم. إذا هذه المواد الغذائية والمنتوجات ديال المنطقة، مرورا بالأواني المنزلية العصرية التقليدية، ملابس، أحذية، يعني سوق متنوع جدا، الاختيار فيه كبير جدا لدرجة أنك كتلف أشنو تاخد، واش هادي ولا هادي ولا هادي. وأهم حاجة كما كتشوفوا إلا انتبهتوا هو المنتوج المحلي ديال المنطقة اللي هو زيت الأرغان أملو، والمنتجات اللي التجميليات ديال هذه المادة هذه. وبطبيعة الحال ما يسر العين والخاطرة من أوان، ابتداء من الأواني اللي هي تقليدية ديالنا، الصناعة التقليدية المغربية، ما هو دارج على الموضة وهو عصري. فإذا كيف ما سبق لي وقلت، حذاري تمشي لهذا السوق هذا خاوية الجيوب الأمر سيكون صعبا جدا وسيكون عذابا نفسيا كبيرا، يعني خاصك تدي معاك فليسات ألا مولاتي الحادقة. إذا كيف ما كتشوفوا النساء دائما كتجذبهم الأواني المنزلية. احنا بالطبيعة ديالنا أيضا كنحبوا داكشي ديال الصناعة التقليدية، زرابي وكل ما هو منتوج تقليدي، هادشي داخلنا في الدم. الام ديالي كتميل لهاد الامور هادي، ضروري كتمر بهاد البلاصه هادي. الا ما خداتش شي حاجه كثيره كتاخذ دوك الخديات ديال منطقه الاطلس اللي كيكونوا بالموزون وهذا، يعني اشياء اللي هي بسيطه وكتبقى عندك ذكرى، واكيد كتستعن بها في التزيين ديال المنزل ديالنا او لا كتحطها كديكور. المهم هي كتعشق هاد الامور. اذا كتستمر الجوله ديالنا، وكيف ما قلت هنايا الاختيار كتير جدا.
يعني اي حاجه احتاجتها خاصه هنايا الناس اللي هما زوار، لان السائل القاطن بهذه المدينه الاكيد غيكون متحكم في المقتنيات ديالو بحسب الحاجه ديالو، ولكن الانسان اللي كيجي زياره هنا فالاكيد غيبي يستافد من ما يعرض في هذا السوق من منتوج. إذا كيف ما قلت الإنسان القاطن بهذه المدينة الأكيد أنه غياخذ الخبرة باش يتحكم في التعامل ديالو مع ما يعرض هنا، ولكن كيبقى المجال مفتوح أمام الزائر أنه ياخذ بشكل اللي هو زائد. إذا غنعلق لكم على هذا المنتوج هذه نضحكوا شوية. إذا شوفوا الذكاء ديال المغربي، الأم ديالي ضحكت مع الأخت ديالي وقالت لها هذا الحك هذا أو هذا الوعاء هذا ديال نيفيا نيفيا كريم نيفيا، وشوفوا كيفاش خدموه وحولوه المنتوج، يعني حتى الغوسيكلاج راه خدام هنايا. اذا المغربي برافو عليه تبارك الله عليه. اذا كيفيد وكيستافد. اذا الاشياء اللي اللي كتنتهي الاستعمال ديالها ما فيها باس اننا نعاودوا التدوير ديالها مره اخرى ونستافدوا منها، ومن خلال اننا نعطيو منتوج اللي يمكن اعاده استهلاكه. والاكيد هاد الايام هذه كلشي كيتحدث على تخفيضات مارجان. اذا الناس كلهم عندهم رغبه انهم يستافدوا من هاد التخفيضات هذه ويقتنيوا اشياء اللي الاثمنه ديالها كتنقص حتى بواحد نسبه كبيره، ممكن توصل حتى ل 50% او ما اكثر. فنخليكم مع الجوله اللي قامت بها امي في هذا السوق الممتاز. وبطبيعة الحال المرأة وفية جدا، الاختيار رقم واحد عندها اللي هو الأواني المنزلية. إذا هاد لي بلاطو هادو فيهم تخفيض، الثمن ديالهم 99 درهم، هم بأشكال مختلفة، بأشكال دائرية إهليجية وأشكال اللي هي مستطيلة. إذا التخفيضات كانت كبيرة جدا، يعني الإنسان أمام هذا العرض المغري يمكن له ياخذ أشياء كثيرة بزاف ويستافد منها. بطبيعة الحال كتبقى واحد النسبة ديال التحكم، يعني ما كنتبعوش الرغبة ديالنا كاملة، الأكيد على حسب المتوفر لدينا، وكنتحكموا وكنعطيو الأسبقية للأمور اللي هي ذات أولوية كبيرة بالنسبة لكل شخص. إذا هنايا التخفيضات كيف ما قلت كتهم جميع الأشياء، أغلب الأشياء فيها تخفيضات. فنخليكم مع الجولة ديال الأم ديالي وأخواتي. إذا ثار الانتباه ديالي هذا العرض هذا بثلاث أحجام من المقلاة ب109 درهم. يعني هذا كيبقى حتى هو عرض معقول. هذا النوع من المقالي كنبغيوه بزاف، كنستخدموه بزاف، وما كنبغيوش الوقت طويل بزاف. يعني هذا النوع من المقالي كتعرفوا بان عنده وقت محدود. يعني هذا العرض هذا غيكون مفيد جدا اننا نستافدوا منه. هذه كؤوس شاي اللي التخفيض فيها تخفيض كبير، يعني 6 ب10 دراهم على ما اعتقد. يعني حتى هذا كيبقى عرض مغري، خاصة اللي عنده أطفال صغار كتحتاجي كل مرة تنوعي في أنواع الكؤوس، سورتو ان عليهم واحد ديزاين زوين، يعني غادي يلفت الانتباه ديال الاطفال. اذا بالنسبه للكؤوس الزجاجيه راه فيها عرض جميل يعني مغري، اللي كيهتم انه يكون عنده عدد كبير من هذا النوع ديال الاواني. هذه اهم حاجه كانوا خداتها الام ديالي السنه الماضيه بنفس الثمن ب 4000 درهم تقريبا، طابي غولون. اكبر استفاده هي هذيك الطابي غولون خداتها الاسره ديالي، يعني الرياضه في اي وقت وكتعرفوا ان الرياضه هي كتساوي الصحه في هذا العصر هذا. فهذاك الطابي غولون خداتو الام ديالي واستفدوا منه الاخوات ديالي، وحتى انا مره كنستافد منه. يعني بحال خديتي اون سال دو سبور في الدار ديالك، فاللي عنده الامكانيات انه ياخذه فكنصحوا بانه ياخذه. الا بغيتو ممكن ندير لكم عليه فيديو ان شاء الله.
وتستمر الجولة، وكنظن أن كلنا كنحسوا بالضعف أمام هذا النوع من التخفيضات، ولكن نرجعوا للمعقول. بركة من الضحك شوية، المعقول ضروري من التحكم. الإنسان خاص يكون عنده واحد النسبة ديال التحكم. اذا كيف ما قلت، الانسان مزيان تستافد من هذه العروض هذه، ولكن في حدود الحاجه ديالك، يعني ما تفوتش الحاجه ديالك. وكلنا عندنا هذا الوعي هذا، وكنعرفوا بان توصل التخفيضات فين ما بغات توصل. الا ما كانتش عندي حاجه بالشيء او ما عنديش امكانيات ليه، فبلاش منه. وبهذا تنتهي جولتنا في الأسواق والجولة ديال الأم ديالي في اليوم الثاني بهذه المدينة. نتمنى أنكم استمتعتوا بهذا الفلوق هذا، ونضرب لكم موعد في حلقة مقبلة إن شاء الله، والسلام عليكم.